السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نصلحوا اكزرسيس بي هاش تاع باك مات ليميت 19. باهي دونك نقراو لينونسي. يقولوا لنا هنيك tous les solutions aqueuses utilisées sont pris à 25 degrés, température à laquelle les produits ioniques de l'eau est Ke égale à 10-14. On suppose qu'on pourra négliger les ions dus à l'ionisation propre de l'eau. On dispose d'une solution aqueuse S0, d'une monobase B de concentration initiale, donc C0 égale à 10-1 mol litre moins 1 et de pH 0 égale à 11,4. واضح. بعد كده يقال لنا le taux d'avancement final de la réaction de B avec l'eau dans cette solution est noté taux F0. باهي نبدأ في les questions. في question AA قال لنا donner l'expression de taux F0 en fonction de C0, pH 0 et pKe. بعد كده قال لنا vérifier que sa valeur est taux F0 égale 25 fois 10-3. donc هنيك نعملوا question AA. أول حاجة دونك يحب l'expression تاع taux final 0 en fonction le pH 0 le concentration C0 و pKe. واضح. باهي خلينا نعملوا أول حاجة réaction de l'ionisation de B dans l'eau. donc الباز B مع ال H2O. donc باش يعطينا ليون BH بليس مع ليون OH-. باهي إذا كان نكملوا طابلو دافونسمون دونك هني كاتب باش نعملوا ليتا وهني كاتب دونك لافونسمون وهني كاتب كونسونطراسيون. واضح. باهي أول حاجة دونك في ليتا انيستيال لافونسمون باش يكون إيكال زيرو، الكونسونطراسيون تاع البي باش يكون دونك سي زيرو، الهاش دو زو باش يكون اون اكسي، البي هاش بليس والاو هاش موا زوز باش يكون زيرو. واضح. دونك هذا في أول رياكسيون تي إيكال زيرو. باهي في ليتا فينال دونك لافونسمون باش يكون إيكال إيكغيك إف، الكونسونطراسيون تاع البي دونك هو سي زيرو موا إيكغيك إف، الهاش دو زو كالعادة دونك اون اكسي، البي هاش بليس إيكغيك إف، والكونسونطراسيون تاع الأو هاش موا 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا او. اوكي. دونك هذا طابلو دافونسمون. به تو نخرجو دونك التو فينال 0. دونك هني كاتب باش نعملو التو فينال 0 ايكال دونك إيكغيك إف لافونسمون فينال على سي 0. واضح. على الكونسونطراسيون سي 0 ايكال الإيكغيك إف دونك نجم نعوضها بالكونسونطراسيون تاع الأو هاش موا سير سي 0 ايكال دونك 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا او سير سي 0. واضح. دونك هذه هي ليكسبرسيون تاع التو فينال 0 اون فونكسيون البي هاش 0 البي كا او والكونسونطراسيون سي 0. واضح. باهي تو نكملوا نحسبوا دونك الفالور نتاع التو فينال 0. دونك تو فينال 0 قلنا ايكال دونك 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا او على الكونسونطراسيون سي 0 ايكال 10 بويسونس البي هاش 0 دونك هي 11,4. دونك هني كي نعمل 11,4 موان البي كا او دونك اللي هي 14 على سي 0. دونك سي 0 هني كي قال لنا 10 موان 1. واضح. دونك هني كي تصير 10 موان 1 ايكال دونك لوطا عندي 10 موان 1 وهني كي دونك باش تولي عندي 10 11,4 موان 14 موان 2,6 ايكال 10 بويسونس موان 2,6 دونك بليس 1. الحكاية هذه دونك تطلع لفوق تولي بليس 1 ايكال 10 بويسونس موان 1,6. الحكاية هذه دونك كي نحسبها باش نلقاها ايكال 25 fois 10-3. دونك هذه التو فينال 0. اوكي. باهي دونك هذه كيستيون A.
تعالوا تو للكيستيون بي. في الكيستيون بي قال لنا en précisant l'approximation utilisée montrer que le pH 0 égale 1,5 fois dpKe moins pKb plus le log de C0 où Kb est la constante de basicité du couple pH plus B. Donc أنا كي حبنا نبينو اللي ال pH 0 égale 1,5 fois dpKe moins pKb plus اللوج دي سي زيرو. واضح؟ دونك كيفاش باش نبينو الحكايه هذه؟ باهي اذا كان نخرجو دونك ليكسبرسيون تاع الكابي دونك الكونستانت دي بازيسيتي كابي ايكال الكونسنتراسيون تاع البي هاش بليس فوا الكونسنتراسيون تاع الاو هاش موان على الكونسنتراسيون تاع البي. واضح؟ دونك ايكال الكونسنتراسيون تاع البي هاش بليس دونك هو يغريك اف فوا الكونسنتراسيون تاع الاو هاش موان 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي على الكونسنتراسيون تاع البي دونك اللي هو سي 0 موان يغريك اف. واضح؟ دونك لي كونسنتراسيون كل باش نخدم في ليكيليبر. واضح؟ في اخر الرياكسيون دونك ايكال باهي اذا كان نقسم من فوق مولو تاع الكونسنتراسيون سي 0. واضح؟ دونك باش نقسم هذا مع سي 0 باش نقسم مولو تاع سي 0. باهي كي نقسم من فوق على سي 0 دونك نكتب باش تولي عندي تو فينال 0. واضح؟ فوا 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي. واضح؟ دونك الايكغيك اف على سي 0 دونك باش تعطيني تو فينال 0 والحكايه هذه اللي هي 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي. باهي مولوتا كيف دونك باش نقسم على سي 0 سي 0 سي 0 دونك باش تعطيني 1 موان لإيكغيك اف على سي 0 دونك هذه كيف تو فينال 0. واضح؟ دونك هذه هي ليكسبرسيون تاع الكونستون دي بازيسيتي كا بي. باهي اش عندنا حنا؟ دونك حنا خرجنا التو فينال 0 ايكال 25 و 10 موان 3. واضح؟ دونك الحكايه هذه انفيريور من 5 و 10 موان 2. ديما كيظل لي عندي باز دونك والتو فينال تكون انفيريور من 5 و 10 موان 2. دونك الباز هذه نقول عليها راهي باز فيبلمون ايونيزي. واضح؟ مادام التو فينال دونك انفيريور من 5 و 10 موان 2 دونك ال 1 موان تو فينال باش تكون بريسك ايكال 1. دونك الحكايه هذه هني كاتب باش تكون بريسك ايكال 1. واضح؟ ال 1 موان تو فينال باش تكون بريسك ايكال 1. اوكي؟ دونك هذه هي لابروكسيماسيون اللي نحكي عليها هني كاتب. واضح؟ دونك هذه هي لابروكسيماسيون اللي يحكي عليها في الكيستيون بي. دونك الكونستانت دي بازيسيتي باش تولي كيما هكا دونك الكا بي باش تولي ايكال دونك تو فينال 0 و 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي. واضح؟ والحكايه دونك هذه بريسك ايكال 1. باهي دونك نهبطو لتو ونكملو. دونك ايكال التو فينال 0 دونك خرجناها 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي على الكونسنتراسيون سي 0 و 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا اي ايكال دونك مولوتا عندنا سي 0 من فوق 10 بويسونس 2 بي هاش 0 موان بي كا اي. دونك 10 بويسونس 2 بي هاش 0 موان بي كا اي ايكال كا بي فوا سي 0. دونك سي 0 باش نحولها من الجهه الاخرى. واضح؟ دونك باش تولي كيما هكا. اوكي؟ باهي اذا كان نابليك اللوج تو نابليك اللوج من الجهتين دونك باش يولي عندي دي بي هاش 0 موان بي كا اي ايكال لوج دي كا بي فوا سي 0 اللي هو نفسه دونك ايكال لوج دي كا بي بلس لوج دي سي 0. واضح؟ به
دونك نهبطوا له ونكملوا. دونك دي بي هاش 0 ايجال اول حاجه دونك باش نحول لموان دي بي كا اي من الجهه الاخرى دونك باش تولي دي بي كا اي بليس لوج دو كا بي بليس لوج دي سي 0. دونك البي هاش 0 ايجال ان ديمي دو بي كا اي. باهي اللوج دو كا بي دونك هذه هي لموان بي كا بي بليس لوج دي سي 0. دونك هذه الاكسبرسيون تاع البي هاش 0 اللي لوج عليه. واضح. بالنسبه للابروكسيماسيون دونك كيما تفهمنا هنيكاتي. واضح. دونك الطو فينال هنيكاتي باش تكون نيجليجابل. دونك الباز باش تكون فيبلمون ايونيزي. دونك الان موان طو فينال باش تكون بريسك ايكال ا. باهي هذه هي الكيستيون بي. تعداو تو للكيستيون 2. دونك نعملو هنيكاتي ديزيامون. في الكيستيون 2 قال لنا on prélève un volume V0 de la solution précédente S0 qui l'ont introduit dans un bécher et on y ajoute un volume VE d'eau distillée. On prépare ainsi une solution S faiblement diluée de pH égale pHS en admettant qu'après cette dilution, la monobase B reste faiblement ionisée dans la solution S. Donc وبعد كده تعطينا لي كيستيون باش مش نعمل هنيكاتي. دونك هنيكاتي ما هو عندنا دونك احنا السوليسيون S0 السوليسيون هذه دونك قلنا دي كونسنتراسيون C0 دي بي هاش pH0 وباش ناخذ دونك ان فوليوم V ايكال V0. واضح. باش مش نعملو دونك باش نعملو ديليسيون. اش معناها ديليسيون؟ معناها باش نزيدو الماء. واضح. دونك باش نزيدو ان فوليوم VE دو ديستيلي. واضح. دونك باش يولي عندنا ان سوليسيون اس de concentration donc C indice S égale la quantité de matière donc اللي هي C0 و V0 على الفوليوم توتال اللي هو V0 plus VE. واضح. دونك هذه هي الكونسنتراسيون دي بي هاش PHS و دي فوليوم توتال égale V0 plus VE. واضح. دونك هذه هي الحكايه اللي باش نعملها هنيكاتي. دونك باش ناخذ ان فوليوم في 0 من السوليسيون اس 0 باش نزيدوه ان فوليوم في اي دو ديستيلي باش نتحصلوا على السوليسيون اس. دونك السوليسيون اس باش تكون دو كونسنتراسيون سي انديس اس. دونك كونسنتراسيون باش يكون ايكال سي 0 فوا في 0 على الفوليوم توتال دي بي هاش دونك بي هاش اس والفوليوم توتال نتاع السوليسيون هو الفي 0 بلس في اي. واضح. باهي نبداو في لي كيستيون تو. أول حاجة donc question A. Pour question A, qu'il nous a montré que le pH de la solution S peut s'écrire sous la forme pHS égale pH0 moins 1,5 log de 1 plus VE sur V0. Donc هني كده حبنا نبينو اللي ال pHS égale ال pH0 moins 1,5 log de 1 plus VE sur V0. باهي هني كانت عندنا حكاية مهمة اللي دونك لا مونوباز بي ريست فابلمون ايونيزي دون لا سوليسيون اس. مادام الباز دونك باش تقعد فابلمون ايونيزي دونك باش نستعملو نفس الاكسبريسيون تاع البي هاش. واضح. دونك هني كانت باش نعملو اللي البي هاش اس باش تكون ايكال ان ديمي دو بي كا اي موان بي كا بي بلس لوج دي سي اس. واضح. دونك سي اس هي الكونسنتراسيون تاع السوليسيون اس. اوكي. ب ايكال ان ديمي دو بي كا اي موان بي كا بي بلس اللوج. ب هنا كاتب باش نعوض دونك الكونسنتراسيون هذه بالحكايه هذه. واضح. دونك سي 0 فوا في 0 سير في 0 بلس في اي. اوكي. égale un demi dpke moins pkb plus log dc0
بليس اللوج نتاع الحكايه الاخرى اللي هي دونك الفي 0 سير في 0 بليس في او ايجال 1 demi de PKE moins PKB بليس اللوج نتاع السي 0 دونك الحكايه هذه باش ناخذها واحد بليس 1 demi اللوج نتاع الفي 0 سير في 0 بليس في او باهي دونك ايجال الحكايه هذه دونك هي البي هاش 0 دونك الحكايه هذه كلها هي البي هاش 0 دونك هذه هي البي هاش 0 البليس هذه دونك باش نرجعها موا دونك موان 1 ديمي اللوج نتاع الفي 0 بليس في او على الفي 0 واضح. باهي علاش عملت كيما هيك؟ على خاطر ديما عندي دونك اللوج دا ا هو نفسه موا اللوج دو ان سير ا واضح. يعني كانت الأ دونك هي الفي 0 سير في 0 بلس في او دونك اللوج نتاع الفي 0 سير في 0 بلس في او ايجال موا اللوج تاع الفي 0 بلس في او على الفي 0 واضح. دونك ايجال لموا اللوج نتاع الان سير الحكايه هذه اوكي. باهي نهبطوا لوطا ونكملوا دونك ايجال بي هاش 0 موان 1 ديمي لوج الفي 0 سير في 0 دونك هذه ا بلس في او سير في 0 واضح. دونك هذه هي الاكسبرسيون تاع البي هاش اس اللي نلوج عليه واضح. دونك هذه ريبونس تاع الكيستيون ا اوكي. ب تعالوا للكيستيون بي. في الكيستيون بي قال لنا montrer que le taux d'avancement final taux final de la réaction de B avec l'eau dans la solution S peut s'écrire sous la forme le taux final donc égal à taux final 0 fois racine de 1 plus VE sur V0. باهي دونك هيك نعمل الكيستيون بي. دونك في الكيستيون بي حبنا نبينوا اللي التو فينال ايجال التو فينال 0 fois racine donc de 1 plus VE sur V0 واضح. التو فينال دونك هذه نتاع السوليسيون جديده واضح. دونك السوليسيون اللي تحصلنا عليها بعد الديليسيون. باهي الحكايه هنا كي باش تكون سهله على الاخر واضح. كالعاده دونك باش نخرج من التو فينال ايجال دونك هي ليغريك اف تاع السوليسيون جديده دونك باش نعملها انديس اس على الكونسنتراسيون سي انديس اس واضح. هذوما الزوز نتاع السوليسيون بعد الديليسيون ايجال دونك الحكايه هذه باش تكون ايجال 10 بويسونس البي هاش انديس اس موا البي كا او على الكونسنتراسيون دونك سي انديس اس اللي هي سي 0 فو في 0 سير في 0 بلس في او واضح. ب ايجال 10 بويسونس البي هاش اس دونك باش نعوضها بالاكسبرسيون تاعها دونك اللي هي بي هاش 0 موان 1 ديمي لوج دو 1 بلس في او سير في 0 موان بي كا او على الحكايه هذه دونك اللي هي سي 0 فو في 0 سير في 0 بلس في او ايجال ب دونك هني كيف باش ناخذ 10 بويسونس بي هاش 0 موان بي كا او دونك الحكايه هذه باش نخليها وحدها فو 10 بويسونس موان 1 ديمي لوج دو 1 بلس في او سير في 0 واضح. باهي ومولاتها دونك هني كيف باش ناخذ السي 0 وهني كيف باش نعمل دونك الفي 0 سير في 0 بلس في او اوكي. باهي جيست نهبطوا لوطا دونك نكملوا ايجال باهي الحكايه هذه دونك هي التو فينال 0 الحكايه هذه دونك باش تولي من فوق 10 بويسونس باش ندخل الموان 1 ديمي داخل دونك باش تولي 1 بلس في او سير في 0 الحكايه هذه دونك بويسونس موان 1 ديمي
سير في 0 سير في 0 بلس في او. واضح؟ ب ايكال دونك هني كتي عندي التو فينال 0. الحكايه هذه دونك كي نطلعها الفوق باش تولي لي دونك في 0 بلس في اي سير في 0. الديس واللوغ هني كتي دونك باش نحو بعضهم دونك تولي كيما هكا 1 بليس في اي سير في 0 puissance moins 1 demi égale taux final 0 fois 1 plus VE sur V0 fois 1 sur 1 plus VE sur V0 puissance 1 demi égale taux final 0 fois 1 plus VE sur V0 fois 1 sur racine de 1 plus VE sur V0. واضح؟ ال 1 plus VE sur V0 puissance 1 demi هي الراسين تاع ال 1 plus VE sur V0. واضح؟ باهي دونك في الاخر الطو فينال باش تكون ايكال الطو فينال 0 فوا راسين de 1 plus VE sur V0. اوكي دونك الحكايه هذه على الحكايه هذه دونك باش تعطيني الراسين تاع ال 1 plus VE sur V0. اوكي باهي دونك هذه الكيستيون بي. تعداو لي كيستيون سي. في الكيستيون سي قال لنا كالكولي البي اتش اس والطو فينال pour VE égale à 5 sur 4 V0. دونك هني كي نعمل الكيستيون سي دونك عندنا ال VE égale 5 sur 4 V0. دونك يحب نخرج الفالور نتاع البي اتش اس والفالور نتاع الطو فينال. واضح؟ باهي دونك عندنا البي اتش اس égale pH0 moins 1 demi log de 1 plus VE sur V0 égale donc pH0 moins 1 demi log de 1 donc le VE هي 5 sur 4 V0 sur V0 donc باش تقعد لي كان 5 sur 4. واضح؟ égale donc le pH0 هي 11,4 moins 1 demi log de 1 plus 5 sur 4. ال 1 هذه دونك نجم نعوضها ب 4 sur 4. 4 plus 5 دونك 9. دونك الحكايه هذه كلها 9 sur 4. واضح؟ باهي الحكايه هذه دونك كي نحسبها في الاخر باش نلقاها ايكال 11,22. اوكي دونك هذه البي اتش اس. واضح؟ باهي تعدلتو دونك للطو فينال. الطو فينال دونك ايكال الطو فينال 0 فوا راسين de 1 plus VE sur V0 égale الطو فينال 0 دونك هي 25 fois 10 moins 3 فوا راسين de 1 plus دونك ال VE كالعادة égale 5 sur 4 V0 دونك sur V0 باش تقعد كان 5 sur 4. واضح؟ égale 25 fois 10 moins 3 فوا راسين ال 1 دونك هي 4 sur 4 4 plus 5 دونك 9 دونك 9 sur 4. واضح؟ باهي كيف الحكايه هذه دونك كي نحسبها باش نلقاها ايكال 37,5 fois 10 moins 3. واضح؟ دونك هذه الفالير تاع الطو فينال. باهي دونك تعداو لاخر كيستيون اللي هي الكيستيون 2. في الكيستيون 2 قال لنا déduire en le justifiant l'effet de la dilution réalisée sur l'ionisation de la monobase B dans l'eau. دونك هني كتحب ليفي نتاع الديليسيون على l'ionisation de B dans l'eau. باهي اذا كان اللحظه هني كاتي دونك جست نعمل الكيستيون سي. دونك الطو فينال égale 37,5 fois 10 moins 3 اللي هي دونك سوبيريور من الطو فينال 0. واضح؟ الطو فينال 0 لقيناها ايكال دونك حسبناها على ولقيناها ايكال 25 fois 10 moins 3. مادام الطو فينال دونك
augmente. Donc, l'avancement YF augmente. Donc, la dilution favorise l'ionisation dB dans l'eau. دونك على قد ما نعملوا ديليسيون على قد ما اليونيزاسيون دي بي دون لو تصير اكثر. واضح؟ دونك هكا علاش هني كي قلنا لا ديليسيون فافوريز ليونيزاسيون دي بي دون لو. واضح؟ باهي دونك هذه كوريكسيون تاع ليكزارسيس، ان شاء الله يكون كل شيء واضح. اذا كان عندكم اي كيستيون ولا حكايه دونك تنجم تخليها في كومنتير ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.